اللي معاك ده يا بغبغان؟ ده جهاز اللابتوب، سرقته عشان اتفرج على اليوتيوب على حواديت سمسمة. تيجي تتفرج معايا؟ واو، حواديت سمسمة؟ ايوه طبعا هتفرج معاك. سيمبا سيمبا، انت ازاي تعمل كده؟ الغابة كلها مقلوبة عليك، وازاي وبعد كده جاي تقعد هنا جنب باباك؟ ايه يا عمو ده؟ انت ازاي تسكت له على اللي هو بيعمله ده؟ ده سرق. ازاي يا سيمبا تسرق؟ اهي الشرطة بتدور عليك وهتيجي دلوقتي تقبض عليك. خليك بقى كده قاعد جنب باباك يا حرامي. سيمبا سرق ايه يا السودة؟ ايه الكلام اللي مش كويس ده يا حبيبتي؟ كده عيب. سيمبا من ساعة ما صحي وهو قاعد جنبي كده، ولا راح يمين ولا شمال. لا لا، بقت بتهزر هزار كتير وسخيف يا ملك الغيبة، معلش ما تزعلش منها. اصل انا امبارح واحنا بنلعب كورة غلبتها، فعشان كده هي متغاظة مني. انا عارف يا لالا ان انتي متغاظة مني. طيب تصدق يا سيمبا ان انا غلطانة ان انا جيت احذرك؟ خلي الشرطة تيجي تاخدك. يلا انا غلطان. سلام يا حلو بقى. لا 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 يا سيمبا، على فكرة انت كده هزارك انت ولالا مش حلو خالص. لو هي كده بتهزر كده غلط جدا، واوعى انت كمان تهزر معاها بالطريقة دي. سيمبا سلم نفسك، اوعى تفتكر ان انت عشان ابن ملك الغابة هسيبك. لا طبعا، انت سرقت الموز من القردة. ايه فاكرني مش هعرف ولا ايه؟ انت اللي كشفت بنفسك يا امور. ازاي ده اكلها واكل عيالها؟ ازاي تسرقوا منها؟ ليه كده بس يا سيمبا؟ انا مكنتش مفكرة ان انت كده. لا والله يا خالته السودة، والله انا مش بتحامى في بابا خالص. انا من ساعة ما صحيت وانا قاعد هنا هو جنب بابا، وما رحتش في حته خالص. والسودة جت وقالت لي كده وانا ما صدقتهاش، لان انا فعلا ما عملتش حاجه، فكرتها بتهزر. انا اسرق؟ انا لا يمكن اعمل كده. انا مؤدب ومتربي وقاعد جنب بابا من ساعه ما صحيت. على فكرة سيمبا فعلا ما بيكدبش في ولا كلمة من اللي قالها لك، صدقيني. هو من ساعة ما صحي وهو قاعد جنبي، وانا قلت الكلام ده للسودة الصغيرة من شوية. انا مش فاهم بس مين اللي قال ان سيمبا ممكن يسرق؟ ده سيمبا متربي، وبعدين هيسرق الاكل من القردة يعمل بيه ايه؟ بس هو ما بياكلش الاكل اللي القردة بتاكله. معقول انت تصدقي ان سيمبا يعمل كده؟ انا مش هقدر اصدقه ولا هقدر اكذبه. القردة جت وقدمت بلاغ ان هو اللي سرقها، وهي بتقول ان هي شافته. يبقى انا ما قداميش حاجه دلوقتي غير اني اخد سيمبا واوديه على السجن. انا يا سيمبا مش مصدقه ولا مستوعبه ان انت تسرق القردة. اكيد في حاجه مش طبيعيه. بص، مش انا اللي بحرسك في السجن، بس مش مصدقه. انا عارفاك وعارفه تربيتك، انت لا يمكن تسرق ابدا يا سيمبا. ياه، انا مبسوط جدا يا ام شوك ان انتي مصدقاني ومصدقه ان انا لا يمكن اعمل كده. دخلت السودة ما صدقتنيش وجابتني هنا في السجن وحبستني. انا بس عايز اعرف مين الشرير اللي عمل نفسه ان هو انا وانتحل شخصيتي وسرق. على فكرة يا سيمبا، انا جيت الصبح عشان احذرك، ما جيتش خالص عشان ان انا اضايقك. انا كنت جاية احذرك بس انت اللي فهمتني غلط، وانا مصدقة ان انت لا يمكن تعمل حاجة زي كده. دي مش اخلاقك ولا تربيتك يا سيمبا، انا عارفاك كويس. بس يا حبيبتي، يبقى انت لازم تساعديه. روحي بقى لبابا ملك الغابة وحاولوا تتفقوا كده مع بعض وتشوفوا هتعملوا ايه، وتشوفوا مين الوحش اللي تسبب في سجن سيمبا ده عشان نحبسه مكانه. يعني ايه حد ينتحل شخصية سيمبا ويخليه دلوقتي يا عيني عليك يا سيمبا يا حبيبي مسجون في السجن، وانا ابقى واقفة بحرسه؟ لا لا لا، كده ما ينفعش. يلا يا قصودة يا صغيرة، روحي لملك الغابة واتفقوا مع بعض وشوفوا هتعملوا ايه عشان تكشفوا الحقيقة. ايوه يا مشوك، انت عندك حق بجد. انت بتحبي سيمبا جدا وعايزه تبيني الحقيقه، وان انت مش ظالمه وسجانه وخلاص. انا دلوقتي هروح واتفق مع ملك الغابه ونشوف هنعمل ايه. ما تقلقش يا سيمبا. باي باي. يا ملك الغابة، انت لازم تشوف حل في ابنك سيمبا ده. ما ينفعش اللي هو بيعمله معايا ده ابدا، ما ينفعش خالص خالص. ابني سيمبا عمل لك ايه؟ ابنك سيمبا دخل بيتنا وسرق البيت كله وضرب عيالي. ينفع كده؟ انا ماليش دعوة، انت لازم تجيب لي حقي منه. امتى ده؟ لسه من نص ساعة بس والله. ده ضربنا، حرام عليه ابنك ده. حرام عليكم انتوا، انا مش عارف انتوا بتتبلوا على ابني ليه. ابني حبيبي مسجون، ابني ما عملش حاجة لحد. مسجون ايه يا ابو سيمبا؟ انت هتداري على ابنك ولا ايه؟ بقولك دخل وضربني وضرب عيالي. انا غلطانه يعني ان انا جيت اشتكي لك انت ما اروحش للشرطه؟ طب والله لا اروح ابلغ على ابني.
عايزة تبلغي بلغي، هو اصلا موجود عند الشرطة. طيب يا ابو سيمبا، انا عارفة ان انت مش ظالم، ارجوك تجيب لي حقي وتشوف مين اللي عمل كده، حتى لو مش سيمبا تشوف مين. هو على فكرة ابنك كان جايلي مصفر كده، قلت له مالك يا سيمبا؟ قال انا سابق شعري. مش عارفة بقى ايه الموضة دي، بيصبغ شعره ده ولا ايه؟ شوف ايه الحوار ده. سابق شعره؟ ايه الكلام ده؟ ده كده في حد عامل مغرس في سيمبا ابني. يا ترى مين اللي عمل كده وليه يعمل كده؟ ده سيمبا طيب. ايوه يا عمو اسد، انا جايه لك مخصوص عشان كده. اكيد فعلا في حد عامل كده في سيمبا. ممكن يبقى حد بيهزر معاه هزار تقيل شويه، بس ما يتهيأليش ده ممكن يبقى حرامي. وبعدين كمان لابس وش شبه سيمبا ولا حاجه، وحد افتكره سيمبا. ايوه فعلا يا اسودة، كلامك مظبوط. اكيد هم اتلخبطهم ما بينه وما بين الحرامي، او الحرامي ده منتحل شخصيته وعامل نفسه زيه. احنا لازم ندور عليه ونشوفه فين ونمسكه، لان الشرطة ملهاش دعوة غير بيجيلها بيقولوا لها سيمبا فبتاخد سيمبا. طيب يا عمو اسد، تعالى يلا بينا نروح ندور ونشوف مين اللي بيعمل كده، او انا اروح من طريق وانت تروح من طريق. السودة، صحيح الكلام اللي انا سمعته ده؟ صحيح سيمبا محبوس؟ ايوه يا سيمبا محبوس، وانا وابو سيمبا بندور نشوف مين هو الحرامي اللي منتحل شخصية سيمبا. ينفع تدور معانا وتشوف هو مين؟ ماشي، انا هطير في كل حتة واشوف مين هو اللي منتحل شخصية سيمبا، وهرجع لك واقولك. بس اوعي تمشي من هنا، خليكي واقفة هنا لحد ما اطير والف الغابة بسرعة وارجع واقولك. ماشي، انا هستناه هنا. بس ان شاء الله الصقر هيعرف مين هو. الصقر سريع جدا وهيجيلي دلوقتي بالخبر ويقول لي مين اللي عمل كده في سيمبا. السودة، انا رجعت لك ومعايا الخبر. وعملت ايه؟ شغل من نار. عديت الاول على الحيوانات اللي بيقولوا ان سيمبا سرقهم، وسألتهم على اوصافه ووصفوا لي ان شكله مصفر. ورحت لفيت ولقيته قاعد عند البحيرة، بس ده مش سيمبا خالص. بجد لقيته؟ طيب احنا لازم نتصرف دلوقتي ونشوف هنعمل ايه. يعني مثلا نروح نبلغ الشرطة او نروح احنا نقبض عليه. يلا يا سقورة، نروح نشوف هنعمل ايه. يا سلام، الواحد عايش في دور الواد سيمبا ابن ملك الغابة ده، وعايش أحلى عيشة. ياه، لو كنت احتليت شخصيته من زمان، سرقت كل الأكل من الحيوانات وبقى معايا أكل كتير، وخدت بيتهم القديم وعايش فيه، والعيشة حلوة أوي أوي أوي. ياه، يا رب بس محد يمسكني ويكتشف إن أنا مش ملك الغابة. وإيه بقى، كل ما عاوز اكل هتنطط على الحيوانات كده واخد منهم اللي انا عايزه. انتي مين يا حلوة؟ ايه يا سيمبا، انت بتهزر ولا ايه؟ في ايه يا ابني؟ هو انت مش عارف ان انا هوريك بابا مخبي الدهب والالماس فين؟ يلا تعالى معايا عشان اوريك فين بابا مخبي الدهب والالماس ونلعب بيها انا وانت. ياه، ايوه صح، دهب والماس. انا معلش كده، ايه ما خدتش بالي. طب يلا انا هاجي معاكي. طب يلا بينا يا سيمبا، يلا عشان ما نتأخرش. يلا يا حبيبي. نتأخر؟ لا نتأخر ايه، يلا عشان نشوف فين الدهب والالماس نلعب بيه. يلا يا حبيبتي يا السودة يا صاحبتي. اهو في الكهف ده يا سيمبا، ايه رأيك؟ انا عرفتك اهو مكان الكهف فين، بس انا خايفة ادخل. ما تدخل انت الاول يا سيمبا وبعدين انا هبقى ادخل وراك. ايوه هدخل يا حبيبتي، يلا انا هدخل اهو استناكي جوه يا السودة. بقي تعالي ماشي، او اقولك روحي اقعدي عند باباكي وانا انا بالدهب والالماس واجيلك. ايه ده، انا كان معمول لي كمين ولا ايه؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ انا معرفش ايه اللي جابني هنا. في السودة ضحكت عليا وقالت لي ادخل هنا. سلم نفسك يا حرامي، اوعى تفكر تهرب. انت كنت عامل نفسك سيمبا. انا عارفة طبعا ان سيمبا ابن اختي، هو لا يمكن يعمل كده. انا لازم امسكك. يلا يا ثعلبة نمسكه. شفتي يا سيمبا ظهر الحق ازاي؟ والحمد لله انت طلعت من السجن، والحرامي ده هو اللي دخل جوه السجن. يلا يا سيمبا، يلا نروح لباباك. يلا. فين؟ انا جاي من البيت ورايح اشوف صاحبي. صاحبي بقى سكار اخيرا صالح مع اخوه ابو سيمبا، وهيعملوا حفله وكل الحيوانات هتيجي عشان مبسوطين ان هم اتصالحوا. يا ريتهم ما تصالحوا. يعني كده مفيش حد هيحارب معايا الأسد أبو سيمبا وانت رايح تحتفل؟ امشي، أنا لازم أشوف لي حل، لازم ألاقي حل. هروح للساحرة. يا ساحرة، أنا جايلك، لازم تخلصيني من الملك أبو سيمبا ده، لازم أبقى أنا الملك.
أنا ما أقدرش أخلصك منه، لكن أقدر أديك قوة كبيرة جدا تخليك تهزمه هو وأي حد كمان. طيب ماشي، اديني القوة دي، وكمان عايزك تحولي سبايدر مان يكون ضعيف عشان سبايدر مان بيجي يحميله. خلاص، أنا هخليك أسد ناري وهحول سبايدر مان لكلب رفيع ضعيف. انت منك، انت رحت تتصالح مع اخوك؟ ده انت عايز علقة عايز علقة عايز علقة كده بتمدي ايدك عليا؟ انا مش عارف فيها ايه يعني لما اتصالح مع اخويا، ما هو اخويا وهو هيفضل الملك. خلاص بقى، شيلي فكرة ان انا ابقى الملك. هو الملك وطيب وهو ينفع يبقى الملك، لكن انا بصراحة ما ينفعش ابقى الملك. روح كده، روحي يا شيخ، شوف رايح فين. يلا روح يا اخويا واعمل حفلة وافرح باخوك ان هو الملك وان انت ولا حاجة. 1 2 2 2، اجري بسرعة سبايدر مان. سبايدر، استنى عندك، عايزة اقولك كلمتين. عايز ايه يا ساحرة؟ سيبيني امشي. لا لا لا، خد بس كده. شايف شكلك بقى عامل ازاي؟ ايه اللي انت عملتيه فيا ده؟ ليه كده؟ ليه تعمليني بوبي كده ورفيع؟ مش مشكلة، بس انا لسه سبايدر مان، اكيد عندي القوة بتاعتي. ايه ده؟ ايه ده؟ ما عنديش قوة، مش عارف اضربك ولا اعمل لك حاجة. انت ليه عملتي فيا كده؟ عشان ما تقدرش خالص تدافع عن صاحبك يا جميل. باي باي يا سبايدر يا ضعيف. يا سلام. بقيت أسد ناري، هروح دلوقتي وحارب أبو سيمبا، وكمان أحارب سكار أخوه اللي اتحد معاه، وهاخد الغابة منه، وهبقى أنا الملك الناري الوحيد اللي في الغابة. بابا، انا مبسوط جدا يا بابا، مبسوط قوي ان انت اتصالحت مع عمو سكار. يا سلام، اخيرا عمو سكار هينفع اروح له ويجيلي وما تقوليش لا ما تروحلوش. ايوه يا سيمبا، اخيرا اتصالحت انا وعمك سكار. انا مبسوط جدا، والحيوانات كلها النهارده عاملين لنا حفله اني اخيرا اتصالحت انا وسكار، وهنبقى مبسوطين جدا، وسبايدر مان جاي كمان. بجد عمو سبايدر جاي؟ انا مبسوط جدا جدا. طيب ممكن يا بابا اروح انادي على اصدقائي كلهم يجوا يحضروا الحفلة؟ ايوه طبعا يا حبيبي، يلا روح نادي اصحابك. صديقي الصدوق تعالى، انا يلا النهارده بابا عاملين له حفله بمناسبه انه اتصالح هو وعمو سكار. تعالى. ايوه يا سيمبا طبعا ممكن اجي، بس ممكن تسمح لي ان انا اقدم موهبتي الجباره قدامهم؟ موهبه وجباره كمان؟ طب ايه هي؟ طب ما توريها لي انا الاول. انا بعرف اغير صوتي بسرعه كبيره، ممكن اقول لك وتسمع وتقول لي رايك يا سيمبا. سمعني يلا يا عم، هغني لك شويه اغاني بطريقه مختلفه. زراي والناس راح الوصي عيني مالي مالي وكيكير علي. يا سلام. لا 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 لا. ايه رايك يا سيمبا بقى في موهبتي الجباره؟ يلا يا ابني، يلا يلا تعالى الحفله. والله العظيم انا غلطان اني وقفت واديتك من وقتي تعمل لي صوت كده وصوت كده وتقول لي موهبه جباره. تعالى يلا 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 تعالى الحفله. الحقوني يا اصدقائي، الحقوني، شايفين شكلي بقى عامل ازاي؟ ايه ده؟ مين ده يا أردون؟ ها؟ ده لابس زي سبايدر مان، بس ده لا يمكن يبقى سبايدر مان. مش عارف مين ده شكله جاي يحضر الحفله بتاعت ابو سيمبا ولا ايه؟ انت مين انت ولابس ليه زي سبايدر مان كده؟ يا دي النيل، انتوا مش هتفهموني ولا ايه؟ انا سبايدر مان والله يا اردون، والله يا ارنوبة، انا سبايدر مان، بس الساحرة سحرتني وخلتني ولا مني كلب ولا مني سبايدر مان. بصوا عملت فيا ايه، عايز ارجع زي ما كنت، مش عارف اعمل ايه يا اصدقائي. لا انا معرفش انت ممكن تعمل ايه. طيب بص بقى، بما ان انا مش مصدقاك قوي، اللي هيفصل في الموضوع ده الساحر الطيب، روح له. لو انت سبايدر مان هيرجعك زي ما كنت، عن اذنك بقى. ابو سيمبا، انا خايفة عليك جدا النهاردة. كل الحيوانات هيكونوا موجودين، وممكن يكون فيهم حد شرير ومتربص لك يعمل فيك اي حاجة خطر، والنبي ما تروحش ما تروحش يا ابو سيمبا. ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ الحيوانات كلها بتحبني وانت عارفة كده كويس. وبعدين ما تخافيش عليا، انت بس قلبك حساس. خدي بالك من سيمبا، وانا هروح بسرعة وهاجي.
اقف عندك يا ابو سيمبا. انا بقيت اقوى منك، انا بقيت اسد ناري وجاي دلوقتي عشان انتقم منك ومش هموتك. انا هخليك تشوف بعينك مملكتك وهي بتضيع منك. هاخدك احبسك دلوقتي بعيد، وبعد ما احبسك هروح انا هحكم مملكتك. ياه، اتحبست هنا ومش عارف اعمل ايه. يا ترى مين الاسد الناري المجنون ده اللي غيران مني وحبسني هنا؟ انا ما قدرتش عليه نهائي، ده قوي جدا. يا رب يا رب سبايدر مان صديقي يجي وينقذني. ايه يا فلافيلو قاعد عندك بتعمل ايه؟ يلا يلا قوم من القعدة اللي انت قاعدها دي وتعالى معايا. اجي معاك فين يا سيمبا؟ عمو سكارو وبابا اخيرا اتصالحوا، والحيوانات كلها متجمعين وعاملين حفلة لبابا وعمو سكار عشان هما اتصالحوا. يلا يلا تعالى معايا الحفلة. بجد حفلة؟ هي اخيرا هاكل واشرب ببلاش. الله، يلا يلا نروح الحفلة. الحقني الحقني يا اسد يا طيب. الحقك في ايه وانت مين؟ انا عارف ان انت ساحر يا اسد يا طيب، ممكن ترجعني زي ما كنت؟ انا كنت سبايدر مان والساحرة الشريرة هي اللي عملت فيا كده. اكيد ناوية على شر للغابة، عشان كده عملت فيك كده عشان ما تحميش الغابة. انا هرجعك بسرعة سبايدر مان، وبعد ما ارجعك روح شوف ايه اللي حصل في الغابة. يلا ارجع يا سبايدر مان. ايه ده، انت فعلا رجعت لي سبايدر مان، شكرا ليك. انا هروح على الغابة. خلاص كلكوا لازم تسمعوا كلامي. اسكت ياض يا ارنب يا اللي بتتنطط. وانت يا سكار لازم تعرف ان خلاص انا اللي بقيت ملك الغابة. اخوك سيمبا ده، ابو سيمبا ده، ما بقاش ليه وجود، ولا سيمبا ابنه وبقى ليهم لازمة. لازم كلكوا تمضوا يا اما هحرقكم بالنار اللي انا بقيت فيها. لا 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 لا، ما تحرقناش ما تحرقناش، احنا موافقين ان انت تبقى ملك الغابة. كلكم موافقين عشان انتوا كلكم ضعفاء، لكن انت بقى حبيت تخليني ابقى ضعيف واتفقت مع الساحرة وديني رجعت لك اهو. انا سبايدر مان وهاخد حق الحيوانات دي كلها منكم. يلا امشوا يا حيوانات وسيبوني حاربوا. خد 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 في دماغك. ايوه، انا اللي حبستك اهو، وهروح دلوقتي احرر الملك ابو سيمبا. الملك ابو سيمبا هو ملك الغابة. احنا عملنا مدرسة. يا سلام، هنروح المدرسة؟ ايه ده، يعني انا كمان هروح المدرسة مع سيمبا؟ الله. فلافيلو، شفت عم ابو سيمبا فتح مدرسة جديدة في الغابة هنا، وسيمبا ابنه بيروحها وبنته بتروحها وبنت سكار بتروحها، واحنا ايه مش هنروح ولا ايه يا ابني؟ مدرسة؟ لا، ده بيبقى فيها امتحانات كده وبتبقى حاجة صعبة. لا لا، انا مش هقدر اروح. روح انت يا اردون، انا هقعد هنا مستني بابا بيجيب لي اكل كتير عشان انا جعان جدا جدا. سيمبا انت لسه نايم؟ بتستهبل ولا ايه؟ يلا يلا عشان نلحق المدرسة. تعبان مش قادر اروح يا خرتيطة. طيب على فكرة انا بقى هسبقك دلوقتي وهروح اقول للابرة ان انت مش تعبان وبتكذب. باي باي. لا لا خلاص انا جاي، استنيني جاي. ايه ده، سيمبا اخويا جاي من هناك اهو. انا هجري بسرعة وهلحقه على الفصل بتاعنا. يلا باي باي يا السودة. يا ريتني كنت معاك وكنا نبقى في فصل واحد مع بعض. يلا يا سيمبا، يلا يا السودة، اتأخرتوا ليه؟ يلا هقول ألف ب وانتوا المفروض تقولوا وراي. يلا بينا. ألف أرنب، ألف أرنب، ب بلبل، ت تمر، س ثعلب، جيم جلال، مش عارفة مين جلال ده، ح حصان، خ خروف، دال دجاجة، قول ورايا، زال ذبابة، ريه رمانة. يلا بقى يا جماعة، يلا يلا، وبقية الطلاب كلكم لازم تقولوا ورايا. يلا يا حبايبي هنكمل الحروف. يلا بعد الريه زين زرافة، سين سحلفة، شين شمس، صاد صقر، ضد ضفدعة. يلا قولوا طه طماطم، ظه ظبي، عين عنب، غين غراب، ف فلفل، قاف قلم، كاف كرة، لام ليمون، ه هدير، واو وردة، يه ياسمين. وكده الحصة خلصت يا ولاد، يلا تقدروا تروحوا. يلا يا سيمبا يلا عشان نروح البيت انا وانت. لا انا عايز العب، مش عايز اروح على البيت. ايه ده، توك توك؟
ايوه توك توك، انا يا سيمبا خدت التوك توك بتاع جارنا وجبته وجيت اخدك من المدرسة. يلا يلا، انا هاخده ونلف بقى انا وانت لف بيه قد كده. لا طبعا يا لولو، انا اخاف اركب معاكي التوك توك تطلعي ما بتعرفيش تسوقي وبعدين يجرالنا حادثة ولا حاجة، وبعدين ماما قالت لي ما ينفعش اعمل حاجة زي كده لان الكلام ده بتاع الكبار. لا يا لولو، انا مش هركب معاكي التوك توك ده، لازم تروحي ترجعيه لصاحبه. اه كده يا سيمبا، يعني انت بقيت جبان خلاص انا بردك قلت عليك ان انت واد جبان. مع السلامة بقى يا سيمبا، اروح انا اودي التوك توك لصاحبه وبعدين بقى ابقى اشوفك. باي باي يا جميل. ايه يا حبيبتي ده، انت جايه لوحدك ليه؟ امال فين سيمبا اخوك؟ مرضيش يروح على البيت يا ماما وقال لي هتمشى، وانا قلت له كده غلط يا سيمبا وهو ما سمعش كلامي. شفتي بقى انا شاطره ومؤدبه ازاي وباجي بسرعه على البيت. ايوه يا حبيبتي انت شاطره ومؤدبه، بس ممكن سيمبا يبقى راح لحد من صحابه، بس هو غلطان ان هو راح من غير ما يستأذني، وانا لما يجي هعلمه ان هو لازم قبل ما يروح اي حته يكون استأذني. بابا مش انا رحت النهارده المدرسه؟ ويا سلام، ده سيمبا كان هناك واخته كانت هناك، بس انا كنت في فصل وهما كانوا في فصل تاني. ماشي، المهم المدرسة تكون عجبتك. اما شوف اخويا الملك عمل مدرسة كويسة ولا لا؟ اه يا بابا، دي مدرسة جميلة جدا، ده احنا اتعلمنا فيها النهاردة ألف ب كلها، واتعلمت حاجات هناك جميلة جدا، واتعلمت فواكه بالحروف، واتعلمت حاجات كتير اوي. انا عايزة اروح المدرسة على طول يا بابا. خلاص يا حبيبتي، هنبقى اوديكي كل يوم المدرسة. سيمبا تعالى ادخل، اتأخرت كده ليه يا حبيبي؟ انا كنت عايزة اتمشى شوية واسودة ما رضيتش فسبتها تيجي لوحدها وانا اتمشيت له شوية، بس انا ما عملتش اي حاجة غلط خالص. لا يا سيمبا، طبعا ان انت تسيب اختك لوحدها تمشي لوحدها وتيجي هنا وانت كمان تمشي لوحدك ده شيء غلط. انت ما قلتليش يا حبيبي، بعد كده ما تكررش الغلط ده تاني وتيجي تقولي قبل ما تروح اي حتة. حاضر حاضر يا ماما يا حبيبتي، هسمع الكلام. على فكرة المدرسة حلوة قوي قوي. طيب يا سيمبا يا حبيبي، خش يلا اغسل ايدك وبعد كده ادخل ذاكر اللي انت خدته في المدرسة، وانا هوديك المدرسة كل يوم. حاضر يا ماما، هغسل ايدي وهغسل سناني وهنام كمان بعد ما اعمل الواجب. شكرا يا ماما ان انت هتوديني المدرسة كل يوم، انا فرحان جدا حبيبي يا سيمبا، يلا يا حبيبي ادخل بسرعة، يلا اعمل اللي قلتلك عليه. سيمبا ابني، انا فخور بيك جدا ان انت بقيت ظابط. النهارده الدكتور كلمني وقال لي الحيوانات المجنونة اللي انا حابسهم في مستشفى المجانين حاولوا يهربوا. لازم تاخد بالك يا سيمبا لا يهربوا، لو هربوا هيبهدلوا الغابة وهيجننوا الغابة من تاني. يا دكتور الحق، المجانين حاولوا يهربوا من تاني بس المرة دي للأسف هربوا. جيت اديهم الحقنة زقوني جامد وهربوا كلهم. اعمل ايه انا بقى؟ يا نهار ابيض، هربوا؟ لا ده انا لازم اكلم سيمبا، الضابط سيمبا. الو، الضابط سيمبا، الحقنا يا ضابط سيمبا، المجانين اللي باباك حابسهم هربوا. خد بالك بقى لا يعملوا حاجة في ملك الغابة باباك، انا قلت ابلغك بسرعة. اخيرا هربت، يا سلام. فينك يا ابن الملك؟ هنتقم منك. وانا كمان هنتقم منه، ده انا هبهدله. يا انا هبهدله اكتر منك، نفسي امسكه الملك ده وابنه. انا مجنزرني وهمرمطه بس اشوف وشه هو فين. يا ضابط سيمبا، يا ضابط سيمبا، الحق، الممرضة اتصلت وقالت كلام خطير. قالت ان هي سمعت المساجين وهما بيهربوا وهما بيقولوا هينتقموا منك ومن باباك. لازم تشوف هما فين وهنعمل ايه بالظبط. انت اللي هتعرف تتصرف في الموضوع ده، احنا مش هنعرف. متقلقش يا دب، انا دلوقتي هروح لبابايا واشوف هنعمل ايه في الحوار ده. انا لازم انقذ الغابة، انا ضابط الغابة، انا هروح بسرعة. اهربوا اهربوا يا حيوانات بسرعة، المجانين هربوا من مستشفى المجانين وجايين على هنا. يا لهوي المجانين! ايوه المجانين جم، دول هينتقموا مننا. يا لهوي يا لهوي يا لهوي! ايوه اجري. انت بتقطع فاكهة يخرب بيتك، اجري! المجانين هربوا يا ابن المجنونة. انتم ازاي واقفين تقطعوا فاكهة كده؟ بنقول لكم المجانين هربوا. انتوا مجانين انتوا كمان ولا ايه؟ طيب براحتكم بقى، انا همشي انا.
احنا ولا بيهمنا كده بالصلاة على النبي كده، ما بيهمناش مجانين ولا مش مجانين، معانا السكاكين بتاعتنا واللي هيقرب مننا هنديله بيها. لازم انتقم من ابو سيمبا ده، هو اللي سلسلني كده، هو اللي عيشني السنين الطويلة دي في مستشفى المجانين. او انتقم من ابنه اللي بقى ظابط ده، بس هعمل ايه مش عارف. هتيجي تتصرف معايا يا اخويا وننتقم احنا الاتنين مع بعض؟ ايوه طبعا هننتقم احنا الاتنين مع بعض. دول خلاص بص شايف احنا بقينا عاملين ازاي، دمرونا. قال ايه مفتكريننا مجانين ودخلونا مستشفى المجانين، احنا لازم ننتقم منهم. انا التمساح الاصفر مش هسيب ابو سيمبا ده. بقول لك ايه يا غوريلا، اوعى تكون ناوي تسيبه، لازم نرجع حقنا. اسيب مين ده؟ انا مستني اليوم ده عشان انتقم منه هو وابنه من اللي عملوه فينا. انا جيت يا ملك الغابة اهو، وجبت معايا العربية، وجبت معايا كمان الظابط دب. شوف بقى هنعمل ايه. لازم تلف عليهم الغابة طبعا، يلا يلا لازم تلف عليهم يا سيمبا، يلا روح. وبعدين يا سيمبا انت لازم تمسكهم قبل ما هم يوصلوا لنا، لان هم مجانين ولو وصلوا لنا هيبهدلونا يا سيمبا، هيبهدلوا الغابة كلها. يلا اتحركوا فورا، انتوا واقفين مستنيين ايه؟ كان سيمبا جاي يستأذنك يا ملك الغابة. نعمل ايه؟ هنروح دلوقتي. ايه ده؟ ايه اللي جايين عليا دول؟ ايه القرد الصغير ده؟ انت قرد؟ فين بيت ابو سيمبا؟ انت بسرعة، او الواد سيمبا ابنه شغال فين؟ ابعدوا عني، ابعدوا عني، انا ما اعرفش انا مين. انا ابو سيمبا فين وسيمبا فين؟ سيبوني في حالي. يلا بينا يا اخويا وسيبك من القرد المجنون ده، احنا هنعرف دلوقتي هما فين. يلا احنا هنمسح الغابة كلها. طيب باي انا بقى. بوي في دماغك قرد رخم. القرد مشي وانا دلوقتي معاد الحقنة بتاعتي وعايز اضرب اي حد. اعمل ايه اعمل ايه؟ طب خد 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 انت بقى اللي قدامي. بتضربني ليه يا مجنون انت؟ ايوه خد، ايوه خد. ده انت مجنون بصحيح. طيب والله لا اضربك. يا لهوي، يا لهوي، المجانين جم هنا، الحقوا يا حيوانات الغابة. بس يا بت انتي، بس اسكتي يا بطة انتي، بدل ما افعاسك برجلي. امشي من وشي. والله لا دوس عليك يا بنتي بالبيتش باجي ده، امشي من قدامنا. لا مش همشي، انا هقعد احذر الحيوانات منكم. المجانين اهو، المجانين اهو، المجانين اهو. مجانين في عينك بطة صغيرة، يلا نفعصها بقى. هربت مش قلتلك نفعصها؟ انت بتأمرني؟ طب والله لا انا اللي اضربك وافعصك. خد خد. الشرطة تنادي سلموا نفسكم يا مجانين. انا مش هقول لكم تاني سلموا نفسكم. انا الضابط سيمبا وبقول لكم لاخر مرة سلموا نفسكم. ايوه سلموا نفسكم، انتوا حرين بقى. لو ما جيتوش بالذوق هناخدكم بالعافية وهندخلكم السجن وهندخلكم مستشفى، يعني هندخلكم المستشفى تاني يا مجانين. اهربوا بسرعة، سيمبا جه وبيدور علينا. يلا يلا نهرب لحسن ده عايز يرجعنا مستشفى المجانين. مستشفى مجانين ايه اللي يرجعها لنا سيمبا ده؟ لو فكر يجي هنا انا هضربه وهطحنه، وانا كمان هضربه. انت فين يا سيمبا اللي عامل نفسك ظابط؟ انا جاي لك وهضربك. ما بس يا عم انت اللي عامل دوشة، انا عايزة انام واكمل نومي. ايه القرد المجنون ده؟ مش خايف مني ولا ايه؟ انا جاي وراك اهو. انت فين يا سيمبا؟ انت عايز تمسكنا؟ ده احنا هندوس عليك بالبيتش باجي ده وهنفعصك يا سيمبا. انت عايز تمسكنا يا ابن ملك الغابة؟ ده احنا مستنيين اللحظة اللي ننتقم فيها منك انت وابوك يا اللي حبستونا سنين طويلة. يا قرد يا قرد، ما شفتش المجانين؟ عايزة انام بقى. ايوه يا ملك سيمبا، مشوا من هنا. روح وراهم وسيبنا انام بقى. مش هتمشي يعني؟ لازم انزل بنفسي اوريك مشوا منين. من هنا، من هنا. خلاص ممكن تسيبني بقى ارجع انام تاني. احنا هو يا سيمبا وريني هتقدر علينا ازاي، احنا اكتر منك. تعالى يا سيمبا لو تقدر علينا، يلا تعالى لنا. عربية الشرطة تتقدم. يلا سلموا نفسكم، انا معايا السلاح واللي هيتحرك هضربه بالسلاح. لا لا ما تضربش بالسلاح، خلاص خلاص خلاص. يلا هنسلم نفسينا، يلا يلا ونرجع المستشفى وخلاص. ركبوا كلهم من عربية هم وبقوا مجانين، ما هم اصلا مجانين.
ايه ده؟ اخش بقى اشوف الاكل اللي في بيتهم واكل لحسن انا جعان جدا. كل دي لحمه؟ يا ابو سيمبا يا لئيم. طب والله ناخد من اللحمه دي بقى واكل واشبع بمزاجي. ايوه خدت حته جميله اهي، يلا كفايه عليا كده. اللهم اللحمة دي جميلة ولذيذة جدا. انا كده بقى كل يوم اروح اخد من بيتهم لحمة بمزاجي، وما ازعلش بقى ان ابو سيمبا بيدينا حتة صغيرة. ما انا هاخد اللي انا عايزه من بيته وهقول لاصحابي كمان. اصحى بقى كده وافوق من النوم. ايه ده؟ يا نهار ابيض، اللحمه راحت فين؟ ايه ده؟ حته اللحمه الكبيره اختفت. ده بابا هيبهدلني. انا لازم اروح اشوف مين اللي عمل كده، مين اللي اتجنن وخد لحمه من بيتنا. الدب صديقي، انا جاي لك مخصوص، جايب لك خبر هيفرحك جدا. خير يا سكار؟ اخوك هيزود لنا حصة الاكل ولا ايه؟ لا اخويا مش هيكتر لنا حاجة، بس انت تقدر تكترها بنفسك. بنفسي ازاي يعني؟ اعمل ايه يا سكار؟ اللحمة ابو سيمبا بيسيبها مع الواد سيمبا، وسيمبا مسطول بينام. ندخل نسحب، اخد حتة لحمة وباكلها وبشبع. انت كمان يا صاحبي ممكن تعمل كده. انا جيت وبلغتك، مع اذنك بقى. السودة، انا جايلك مخصوص عشان افرحك ان خلاص مش هيبقى في مشكلة في اللحمة تاني. بجد؟ ازاي ده هيبقى يا سكار؟ طب لو مفيش مشكلة في اللحمة، انا بقى عايزة اكل حتة لحمة. ممكن تروح تجيب لي حتة لحمة كبيرة؟ وماله يا السودة يا حبيبتي، هروح اجيب لك حتة لحمة كبيرة واجي، خليكي استنيني هنا. أردون اصحى يا أردون. انبوب عايز ايه؟ انا صاحية اهو. في حرامي سرق اللحمة من عندنا يا أردون، وانا لازم اعرف هو مين. ايوه يا سيمبا، طب وانا اعمل ايه يعني؟ انت لازم تساعدني يا أردون. الطريق ده هو اللي بيوصل لبيتنا، واي حرامي ما يعدي يروح لبيتنا لازم يعدي من هنا. انت بقى تشوف مين اللي هيعدي من هنا وتقول لي بكرة مين اللي عدى من هنا، ماشي؟ خلاص ماشي، اللي هيعدي واشوفه هقولك يا سيمبا. صنفور انت نايم، اصحى. ايه يا سيمبا في ايه؟ انا اتسرقت يا صنفور، في حد دخل بيتي وسرق، وانا لازم اعرف مين ده، لان بابا هيعاقبني عقاب كبير جدا بسبب اللحمه اللي اتسرقت دي، فانا عايزك تساعدني. طيب قولي انا ممكن اساعدك ازاي واساعدك. عايزك بس تخلي بالك مين بيعدي من الطريق ده، وتقولي انا كمان موصي أردون. واوعى تنام، ها اوعى تنام، لازم بكره تقولي مين اللي عدى من الطريق ده بكره، ماشي؟ انا هجيلك تاني واسالك مين اللي عدى من الطريق ده. ماشي يا سيمبا، صدقني هقولك مين اللي عدى. ما تقلقش، بس ممكن الحرامي يعني ما يجيلكمش بكره. يا ابني انا عايزك تقولي مين اللي هيعدي ومعاه لحمه، مش اي حد يعني يعدي تقولي عليه، فهمت؟ ايوه خلاص، انا كده فهمت يا سيمبا، خلاص فهمت. يا حظك يا سكار، ده الواد سيمبا كمان مش قاعد. ايوه اخد بقى حته اللحمه دي اديها للسودة حبيبتي عشان ترضى علي. ايوه خدتها اهو، الحمد لله محدش شافنا. امشي يا دي الحظ، الضباع هناك اهو. ده سكار، يلا تعالى نشوفه معاه لحمه. ايه اللي جايبكم ناحيتي؟ عايزين مني ايه يا طباع؟ عدوني. انا عديك طبعا يا سكار، ده انت صاحبنا من زمان. بس ينفع يا صاحبنا تاكل اللحمه لوحدك؟ ما ينفعش، هناكلها معاك. لا انتوا مفكرين ان دي اللحمه بتاعتي؟ ابدا، ده اللحمه دي بتاعت ابو سيمبا، هو قال لي خلي بالك منها، وانا مخلي بالي منها. يا سلام، اخوك مديك اللحمه تقوم انت متمشي بيها؟ انت بتكذب يا سكار كده، خد بالك احنا فاهمينك. طيب طالما فاهميني عدوني بقى، ومش هديكوا اللحمه اللي معايا. وروني هتقدروا تعملوا ايه. لو عملتوا اي حاجه انتوا عارفين انا اخو ملك الغابه، وهو اللي مديني اللحمه. ايوه هو بيديني لحمه زياده عشان انا اخوه. عدوني. اقول لك يا اخويا انا مش مصدق سكار ابدا، ده شكله بيكذب. ايوه فعلا شكله بيكذب. بقول لك ايه، احنا لازم نمشي وراه ونعرف بيجيب اللحمه دي منين. السودة، شفتي؟ جبتلك اللحمه اللي انت بتحبيها، خدي يا حبيبه قلبي كلي. الله، دي لحمه فعلا، شكرا يا سكوره يا حبيبي. ايه ده؟ يا نهار ابيض، انا كنت سايب هنا 3 قطع لحمه. لا ده انا بابا كده هيجي يبهدلني، دول كانوا 4 ودلوقتي بقوا 2. لازم اعرف مين هو الحرامي. ان شاء الله اصدقائي هيعرفوا مين هو الحرامي. انا بقى هنام وهستريح، واول بس ما اسمع صوت اي حد داخل هصحى بسرعه واعرف مين هو اللي بيسرقني، او صحابي هيقولولي.
انت هتفضل نايم فوق الشجرة كتير؟ لا انا اصلا مش نايم، انا عامل بس نفسي نايم كده عشان سيمبا قال لي ان بيتهم اتسرق منه اللحمة، وان انا لازم اتابع كل الناس اللي رايحين وجايين من هنا. انت بقى جاي من هنا وانا هقول لسيمبا ان انت مشيت من الشارع ده، يبقى انت اللي سرقت بيتهم. سرقت بيتهم ايه يا مجنون انت؟ انا بقول لك تعالى نلعب مع بعض تقول لي سرقت بيتهم؟ طب استنى انا غلطان يا اردون، مع السلامه ومش هلعب معاك تاني اصلا. ايه ده شكله زعل، ده شكله كده مش هو اللي سرق بيت ابو سيمبا. لا بقى انا مش كل اللي هيعدي هقول له كده. اعقل شويه يا اردون اعقل، ما اقولش لحد، انا هقول لسيمبا مين اللي عدى وهو بقى يشوف مين اللي سرق بيتهم وخلاص. بيدي الصغير امتى تفقسوا وتبقوا كتاكيت؟ انا هضطر اسيبكم بقى وانزل اروح عند سيمبا اطمن عليه عشان ما شفتوش من امبارح. انا جعان جدا ولسه ابو سيمبا مسافر وما جابلناش الحصة الجديدة من الاكل، يبقى انا اسمع كلام صاحبي سكار واروح اخد لحمة من بيت ابو سيمبا والواد سيمبا نايم. ايه ده الدب هو اللي ماشي هناك اهو، من الطريق اللي سيمبا قال لي عليه، هو ده اللي بيودي على بيتهم. انا لازم اشوف لو الدب رجع ومعاه لحمة، يبقى هو اكيد اللي بيسرق بيت ابو سيمبا. ايه ده ابو سيمبا ده اللي جاي بيجري من هناك. طب كويس ان انا ما كملتش الطريق بقى، اما ارجع بسرعة لحسن يشوفني. سكورة، اللحمة اللي جبتها لي كانت قليلة جدا وما كفتنيش، ودلوقتي انا عايزة اكل لحمة تاني، ممكن تروح تجيب لي لحمة يا سكورة؟ حاضر يا عيون سكورة، عينيا شوية صغيرين وهتلاقي عندك احلى حتة لحمة، اروح اجيبلك دلوقتي. مش قادر من كتر السهر، مش قادر، عايزة انام. انا هنام بقى واصحابي هياخدوا بالهم اكيد مين اللي هيجي ناحية بيتنا. الواد سيمبا العبيط نايم. يا سلام عليك يا سكارة، خش اخد اخر حتة اللحمة من حظي ومن نصيبي انا ومراتي حبيبتي. خدتهم اما اخرج اجري بسرعة. ايه ده ابو سيمبا؟ سكار اخويا، انت اللي جاي تسرق بيتنا؟ انا مش هسيبك يا سكار كده تسرق اللحمة دي الحيوانات الغابة كلها مش ليك لوحدك. جعان يا ابو سيمبا، امال اعمل ايه؟ تعمل ايه؟ انا هوريك دلوقتي تعمل ايه. خد في دماغك، خد كمان، خد كمان، خد كمان، خلاص حرام، خلاص مش هسرق لحمة تاني، خلاص انا اسف يا ابو سيمبا.